السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. عاش مبروك، الله يدخل علينا وعليكم الصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله يا ربي. بعد طول غياب لظروف جيت وجبت الجديد، سحريه خطيره روعه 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 لشهر رمضان. حضروها الفطور وحتى السحور بمكونات جد بسيطه واقتصاديه في نفس الوقت. كنتمنى ان شاء الله بحال دائما اذا عجبكم هذا الفيديو ديالي دعموني باللايكات ديالكم، اشتركوا في القناه باقي ماشي مشترك وتفعلوا الجرس. ما نزيدش نطول عليكم، نخليكم مع الفيديو كملوه حتى الاخير باش تكتشفوا مكونات وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. في واحد الاناء غادي نكب لتر ديال الحليب، وايضا غادي نضيف السكر. بالنسبه للسكر انا هنا غادي نستعمل 6 معالق ديال السكر، حيت انا هنا استعملت كميه كبيره. ممكن نتوما تستعملوا نفس الكميه، اذا استعملتوا نفس الكميه كتستعملوا نفس الكميه ديال السكر. من بعد كنضيف الفاني اللي الوزن ديالو 7 غرام، كنضيف 4 ديال الساشيات ديال الفاني، كنفرغهم كاملين لهذا الاناء على هذا الشكل هذا. بالنسبه لهاد التحليه اهم حاجه كتوجد بسرعه، مكونات ديالها جد بسيطه، كنصحكم انكم تجربوها في الشهر الفضيل ان شاء الله يا ربي. واهم حاجه انها التحليه كتجي تحليه بمذاق مختلف وشي حاجه جديده. من بعد هنا غادي نضيف النشا. بالنسبه لي انا هنا استعملت النشا، اذا ما كانش عندكم متوفر النشا يمكن لكم تعوضوه بالدقيق. بالنسبه للكميه غادي نستعمل ايضا 6 معالق ديال النشا، مخصوص تكون المعلقه خصها تكون مهم المعلقه متوسطه الحجم ديالها. صافي بعد ما ضفت هاد المكونات كاملين غادي ندوز انني نخلط هاد المكونات جيدا. صافي دابا انا هنا بعد ما خلطت هاد المكونات في الاخير غادي نضيف البيض. بالنسبه للبيض انا هنا كنت نسيتو، كخصني نضيف قبل ما نضيف النشا، ولكن ماشي مشكل. صافي دابا هنا غادي نضيف جوج ديال البيضات ولا البيض، وغادي نضيفهم من المكونات ديالي وغادي نخلطهم مزيان. صافي بعد ما غادي نخلط مزيان هاد المكونات غادي نعدلو فوق البوطه باش هاد الخليط ولا هاد التحليه ديالنا كطيب. بالنسبه للبوطه ما خصهاش تكون البوطه مجهده، خصها تكون البوطه منقوصه باش نخليو الخليط ديالنا ولا التحليه ديالنا كطيب مزيان. ولكن ما ضروري نبقاو نستمروا في التخليط، ما خصناش نوقفوا يدنا باش ديك التحليه ما كتحرقش من القاع. صافي بعد ما لاحظتوا معايا ان هنا الخليط ديالي بدا كيغلي وبدا كيقصح، بعد ما غادي يقصح لي مزيان غادي نزولو من فوق البوطه وغادي يكون التحليه ديالي ولا الخليط ديالي واجد. غادي نضيف عليه المكونات الاخرى ان شاء الله يا ربي. كما لاحظتوا هنايا ان الخليط ديالي بدا كيقصح وبدا كيغلي. من بعد ما الخليط ديالي قصح لي مزيان غادي نطفي هنا البوطه ديالي. هاد الاثناء بعد ما طفيت الخليط ديالي غادي نضيف انا هنايا قطع ديال الشوكولاته اللي تقريبا انا هنا مستعملت 6 قطع ديال الشوكولا. بالنسبه لهاد الشوكولا كتبقى اختياريه، يمكنكم ما تضيفوهاش ولا تضيفوا اي منكهات بحال دانون. يمكن لكم تضيفوها ولا يمكن لكم تخليوها غير عاديه بلا شوكولاته بلا دانون، فهذا كيجي المذاق ديالها مزيان. صافي دابا هنا غادي نبقى نخلط باش ديك الشوكولاته كيذوب لي في هذه التحليه ديالي كامله على هذا الشكل هذا. غادي نجيب الكؤوس اللي غادي نعدل فيهم خليط التحليه ديالي. انا غادي نجيب واحد الطاسه اللي غادي نكب منها واحد شويه ديال التحليه ديالي، وغادي نضيف عليها انا هنايا شويه ديال الكاكاو، غير شي شويه باش كنعطي واحد لون في هاد التحليه. صافي هاد الكؤوس ديالي ها هما واجدين. هنايا انا ديك الكريمه ديالي ولا ديك التحليه ديال الشوكولا عملتها في واحد القنع وغادي نزوق على الشكل هذا. بالنسبه للتزويق نتوما عندكم حريه ديال الاختيار، انا هنا غير كنعمل خطوط ولا كنعمل دوائر تيجي الشكل ديال هاد التحليه مختلف وشي حاجه مزيونه. صافي دابا انا هنا غادي تنسالي الكؤوس ديالي كامله. بعد ما غادي نسالي الكؤوس ديالي على الشكل هذا غادي ندوز انني نفرغ التحليه ديالي في هاد الكؤوس.
في هاد الاثناء انا كنفرغ السحليه ديالي في هاد الكؤوس، وكنحاول انني نعوض هاد الكؤوس باش كيجي السطح ديالو مستوي. هنايا انا في الاخير بقات لي واحد شويه ديال ديك التحليه ديال الشوكولاته، غادي نضيفها في الوسط على الشكل هذا. وانتم عندكم الحريه ديال التزيين، يمكنلكم تزوقوها بكيكاس في الوسط عاد تعدلوا الطبقه الثانيه ديال التحليه، ولكن ما عملت انا، عملت ديك التحليه ديال الشوكولاته عملتها في الوسط. بالنسبه للتزيين عندكم الحريه ديال الاختيار. صافي ايضا بقات لي واحده شويه، زوقت القاع ديالها على الشكل هذا، يمكنلكم تخليوها غير عاديه. صافي انا دابا هنا غادي نستعمل تنسالي الكميه ديالي كامله، وغادي نخليها تبرد تقريبا واحد 2 ساعات حتى 3 ساعات. بعد ما كتبرد ها هي تكون واجده على هذا الشكل هذا. غادي ندوز انني دابا هاد التحليه ديالي ولا هاد الكؤوس ديالي نفرغهم في هذا الشكل هذا باش تشوفوا كيف كيجي الشكل ديالها. اهم حاجه كيجي الشكل ديالها شي حاجه مبدله ومذاق كيجي خطير خطير، كنصحكم انكم تجربوها. صافي دابا انا هنا في هذه المرحله هذه كنحاول انني نزود ديك الجوانب باش ديك الكؤوس كيجيوني ساهلين، باش انني نقلبهم. هاي دابا هنا بعد ما زودت ديك الجوانب كنزولو من الشكل هذا. ها كيف كيجي الشكل ديالها، كيجي الشكل ديالها رائع، كنصحكم انكم تجربوها. وهذا اهم حاجه، مكونات جد بسيطه وكتوجد بسرعه. صافي دابا انا هنا غادي نستعمل حتى نسالي الكميه ديالي كامله ونخليكم مع التزيين في الاخر. بالنسبه للتزيين انا هنا في الاخر غادي نزينها بشويه ديال الشوكولا البيضاء. نتوما يمكنكم تزينوها باي حاجه، ولكم يمكن لكم ايضا تخليوها على هذا الشكل هذا. هنايا في هذه المرحله هذه ضروري كنحاول باش ان الهواء كيدخل ديك التحليه باش كتجيني ساهله باش تهبط. لازم كنبغي ناكد باش ان التحليه باش بغيت لكم تهبط لكم مره واحده، زولوا ديك الحواف ديالها وان شاء الله كتهبط مره واحده. صافي دابا انا هنا في هذه الاثناء غادي نزوقها الحبوب ديال الشوكولاته البيضاء. يمكنكم نتوما عندكم الحريه ديال الاختيار باي حاجه يمكن لكم تزينوها. صافي ندوز انا هنايا باش نشوف الشكل ديالها من داخل، كيجي الشكل ديالها رائع، واهم حاجه مذاق خطير. او كيف كتجي الشكل ديالها، كتجي تحليه. كنصحكم انكم تجربوها، المذاق ديالها مختلف، شي حاجه بسيطه، شي حاجه اهم حاجه اقتصاديه.